السلام عليكم، مسخير عليكم جميع متتبعي الصفحة، زبائن الأوفياء. كما سبق ووعدناكم في فترة التخفيضات هذه بلي راح نديرو لكم مسابقة، مورانا راح نكونوا عند وعدنا. شروط المسابقة راهي سهلة. Bon، كي تشري لينا حاجة، ما على باليش انا، claquettes، سبادري، training، ballerines، صباط، نعطيوك القسيمة هذه فيها الاسم واللقب ونحكمو ال numéro التليفون. Bon، واحدة تقعد عند اللي شرا علينا، وال deuxième القسيمة الثانية تقعد عندي انايا. مدة المسابقة راح نديروها 10 ايام، ومن بعد نديرو قرعة وحظ موفق للجميع، وان شاء الله تربحوا كاع. Bon، ال cadeau تاع المسابقة حاجة واش راح نقول لكم، top. هاي راح نديرو لكم صباط سواري مع pochette نتاعو. فيها les couleurs. هاي cadeau روعة، تدي صباط soirée وال pochette نتاعو قيمته واحد 500,000. هاي ال noir تاعو، هاي ال noir تاعو، وحظ موفق للجميع وشكرا.